صباح الخير عليكم ومرحبا بكم في قناة سارة VIP. اليوم كما راكم تشوفوا الحال بزاف شباب، ماشي بارد وماشي سخون. واليوم حبيت ندير vlog متنوع راك حتستمتعي فيه ان شاء الله بك يعجبك. الحاجة الاولى bien sûr بديت بالقهوة، لازم القهوة مع الصباح. قولي لي انت تشربي قهوة ولا ما تشربيش؟ في الحمية الغذائية تاعي لازم ناكل كاع الوجبات، يتسمى ما نراطي حتى وجبة، والوجبه الاهمية والاساسيه هي تاع الصباح. كليها كيما تحبي، وشنو ما تاكليش بزاف الدهون، ونقصي السكر. ولا كنتي ديري السكر في القهوة نحيه، ولا حبيتي تشاني نحيه. صدقيني على بالك واش راح تولف après 2 semaines راح تولي ما تحمليش السكر. بزاف الناس جربوها وانا جربتها وقولي وسقسيني نقول لك. المهم كيما راكي تشوفي سيدتي العزيزة، كيما قلت لك هاد la confiture ما فيهاش السكر، وهذاك الجبن اللي شتيني نطلص به هذاك تاني ما فيهش الدهون، وهذا تاني ما فيهش الدهون، يعني فيه بصح قليل، ما تقدريش تشري جبن ما فيهش الدهون. والحاجة الهايله والهايله والهايله، شوفي اختك كيفاش هي تنقصت la quantité اللي كنت ناكلها بكري. بكري كنت ناكل كلش en double، و même هذيك الخضرات شوفيها بزاف. شوفي شوفي هاد الحال وشوفي هاد القعدة. وليدي كمل لي القعدة بهذيك، كتشوفوا دوك الزوج العصفورين، زوج زواوش هذوك مكتوب فيهم moin و moin بهاد المنطقة اللي راني ساكنة فيها معناتها salut. مالا هاد المنبر وليدي قال لكم salut خير مني. en tout cas انا ما درت لا ورده لا déco لا والو. المهم كما راكي تشوفي سيدتي العزيزة، انا دائما هذا الصباح ولكن نقي دائما نعقم به الدار. ماشي نعقم به، هذا روائح، هذا فيه غير ريحه ما يعقمش، بصح ريحته تهبل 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 تهبل. la lavande شريتو من اكسيون. وكي جيت خارجه الله الله فرحانة بروحي، واش تقابلني اختكم؟ الحاجة اللي تخاف منها، عبالكم خاف من الدبانه ما بالكمش. صبت هذه الدبانه اللي قلقتني bien sûr ونحيتها. المهم في هذه القضية هذه كي تشوفي كش حاجة ولا قرلو ولا مانيش عارفه نتوما ولا عندكم قرلوات، انا في المانيا الحمد لله ما كاش القرلوات. اللي تشوفيها اذا كان كاغط لازم تنحيه باش ما تخليش موراك الوسخ، ومن بعد تقولي ومن بعد ندير ومن بعد ندير، وهذيك ومن بعد ما تجيش parce que تنساي. فهمتي العفسة وراهي كيفاش تخلي دارك دائما نقية. دائما ديري في بالك باللي راح يدخل عليك كش واحد، دوك يدخل كش واحد، دوك يدخل عندك ضيف، كي تولي تمشي بهاد العقلية دارك دائما تخليها نقية. المهم انا كيما شفتوني في الفيديو اللي فاتت داري نقيتها والحمد لله، خاطش راني في عطله تاني وكان عندي الوقت، قلت باش نقيها une fois pour toutes، وكي نخرج ما نخممش في الدار. هذه هي. هربت دوكا، هربت la salle de sport. هنا الساعة راهي 9:30، اختكم ناضت تاع 7 تاع الصباح، قهوي تاع 8، وجدت روحي قسمة نقيت لك ديت هذيك الدبانة وكاع، ودوكا خرجت راهي 9:30، ودوكا راني حاله salle de sport نقعد فيها حتى 10:30. ديت حوايجي نلبسهم من تم ونعطيها، نروح نحوس ما نوليش للدار. ودوك تشوفوه نروح، شوفوا شوفوا الدخلة هادي عبك. انا كي نلحق لهنا تطلع لي déjà، يطلع لي هرمون السعادة بلا ما نكون مازال ما درتش sport. الحمد لله يا ربي. اني هكا نوريك هكا باش دير courage، باش تحبسي السكاكر، باش تحبسي الماكلة الزايدة، باش تحبسي القليان، باش تنوضي تتمشاي وديري sport، باش تخرجي تشوفي الدنيا، ما تقعديش غير في الدار. المهم ان شاء الله راني نحبس فيك هكذا هكذا. راني غلقت على قشي، وهاي لك اختكم، هاي اختكم عيشه، هاي لك فاطمة، وهاي لك خدوج، سموني كيما تسموني. هاو le style تاعي تاع اليوم. شوية يعني حابة تقولوا لي شي انتي ما شاء الله هكا تفرحوني شوية. هنا درت 8 سوايع تاع cardio، هذا 8 سوايع نكذب راه 8 دقائق، 8 دقائق. ومن بعد جيت نخدمت الكرش، لازم parce que الكرش انا عندي كارثة، الدهون فيها ما نكذبش راهي حمراء لداخل، لا حمراء. المهم ماشي من برا حمراء، زعما الدهون يبانوا حمراء كي تشوفيهم في الاخر، في ديك الحية هذيك اللي توريها لي ما نقدرش نصورها الله غالب. هذيك l'entraîneuse تاعي اللي توري لي روحي. في الالات اللي عندهم. المهم كيما راكي تشوفي سيداتي، درت الدهون ودوكا راني نخدم الجامبه هنايا. ما صورتش parce que ما impossible، ما قدرتش، غير وريت لكم. وهاكم سيدتي العزيزه، هاي اختكم ب le look هذا simple. لبست une jupe pincée و godée. علاش؟ باش تبان الكرش داخله. حيله هذه، شوفي، ولا عندك problème في الكرش غير لبسي هاد le genre de jupe simple. هذا راهي 100% lin. لابسها اليوم sport. شتي تيشيرت صغير هكا خفيف ظريف و basket تانيك simple، جات bien. وشوفي هكذاك وما راهيش مزيره. تعرفي شحال la taille هذه؟ 36. ما راهيش مزيره، eh ben 36 و je me sens à l'aise بها. ماني لابسه تحتها والو، ما تبانش هكا مفضحه ولا. واش رايك فيها؟ قولي لي واش رايك في هذا le look. est-ce que تلبسي انتي هكا une jupe basket ولا ما تلبسيش؟ est-ce que تحبي les couleurs هادو ولا ما تحبيش؟ اعطوني رايكم بك، نحب نستفاد، نشوف العباد اللي كيما لم يشوفوا فيا est-ce que كيما انا ولا عندهم style واحد اخر. المهم voilà، donc شريت من هاد la jupe زوج، وحده en bleu، وحده في هادي. المرة الجاية ان شاء الله نوريكم مشترياتي وتشوفوا. وكي حتاكدي لي على taille 36، اكدي على taille 36، خدكم تلبس 36. voilà، دوكا راني خارجه نحوس وراني رايحة كيما راكم تشوفوني و je me sens très à l'aise. راني رايحة في ال train. ما هو السبب؟ السبب اللي هو راني حابة نتمتع، راني حابة نحوس، راني حابة يا خوتي واحد يسوق بيا، ماشي دائما انا نسوق. عييت عييت من السوقان. اليوم انا قاعدة ونتمتع بالمناظر. شوفوا كاين بلايص اللي حبت تجي، ايا يلا، اللي حبت تجي تطلع تركب. المهم انا رحت لواحد المنطقة واسمها ليا، بعيدة عليا واحد الساعه، شابه بزاف وهايله، منطقة سياحيه. اللي حبت تجي تشوف المانيا ولا اللي حبت دير vlog فيها غير تجي ما تراطيش. واللي راهي في الجزائر وتشوف فيا من الجزائر نحييها ونقولها فرجه ممتعة ان شاء الله. بك يعجبك الفيديو، ديري في بالك باللي كي شغل راكي معايا وخلاص. وهاد المنطقة جاية في le nord، يعني في شمال المانيا. غير الحق جيت directement لل port. الحاجة الاولى اللي درتها رحت شريت ticket باش نطلع في البابور ونحوس. فلوكه، ماشي بابور، فلوكه مخدومة، فلوكه طويلة فيها كراسة. خلصت 12 اورو، والدراري من 4 سنين حتى 15 سنة يخلصوا 6 اورو، les bébés bien sûr باطل. ال capitaine اللي دانا هايل طوايشي يقتل بالضحك، ملي ركبنا وحنا نضحكوا. دانا حوس بينا واحد الساعه، شرح لنا كاع واش كاين في هاد البلاد، واش المصانع اللي كاين، التجارة اللي يخدموها. كيما كنت عارفه déjà اصلا باللي هنا يخدموا البوابر، ولا لنا واحد البابور قد سخط يخدموه. اللي ما يفهمش اللغة الالمانية تجيه صعيبة شويه. ال capitaine كان يشرح لنا، ما كانش يترجم، يعني هذا غير اللغة الالمانيه. en plus واش من لغة عندهم؟ Plattdeutsch. المنطقة هذه يهضروا بال dialecte، عندهم واحد اللغه، اللغة الالمانية يهضروها بطريقة واحدة اخرى، ما قليل اللي يفهمها، لازم حتى ت concentrer باش تفهميها. الحمد لله تحويسه ولا اروع، وهرمون السعادة زاد طلع مرة واحدة أخرى. صافي زوج مرات اليوم طلعت هرمون السعادة تاعي. هنا قتلني الجوع، ما قدرت نحوس، ما قدرت نشوف والو، قلت لازم نروح ناكل. وانا على بالك انا عندي sixième sens، نحس بالحاجه، نحس، ما على باليش علاش، من بكري عندي هاد sixième sens، نعرف باللي ديك الحاجة ولا رحت لها باللي top. خرجت في هاد الزنيقه، قلت هاد التخاني هادو فيهم ماكله بنينه. شحال عندكم ما سمعتوش كلمة تخنه؟ المهم مشيت في هاد الطريق، وهادي على بالك هادي المدينة القديمة كي عمروها وجددوها ولات رجعوها شغل moderne، ولات top. تخيلوها هادي noir et blanc. شوفوا هادي moin moin، مكتوب moin moin كيما وريت لكم هذوك الزواوج تاع الصباح، عندها salut salut partout، c'est beau moin. وهاد الكلمة يقولوها لكم في الليل، في النهار، في الصباح، كل وقت يقول لك moin. انت بك جاوبي قولي moin. ولا ساعتكم بالهضره قولوا لي، الجون يحب يهضر، الله غالب يحب يهضر. المهم اني دخلت، راسي قال لي دخلي هنا، حسيت بواحد الاحساس غريب، احساس غريب ما نقدرش نقول لكم عليه، انا نقدرش نوصفه، هذا احساس ما يتهضرش. دخلت، قال لي راسي دخلي هنا. déjà شفت الحطه من برا عجبتني، بصح قلت لا لا ندخل لداخل. قعدت نصور، نسيت روحي، كلشي تقلقل وانا نصور، مازال même pas ما شريت ماكله. رحت من بعد كوبيت، رحت شريت بشتاليت، كيما يقولوا هنا بشتالي. رحت قلت لها واش ناكل، spécialité تاعهم. وعاودت جيت قعدت نستنى، جابت لي كاس jus وهاني قاعدة نصور ونستنى. المهم هاي ديك الماكلة، ما تنخلعوش ما تضحكوش، بصح بنينه والله العظيم غير بنينه تشهي. المهم هذاك الحوت تاعهم اسمه backfisch، معروفين في هذه الجهة تاع le nord يديروا ال backfisch. هذه هي salade تاع البطاطا، يديروها spécialité تاعهم، يديروها fait maison، top بزاف بنينه، ما كنت نتوقعها بنينه هكا. وهذه شلاضه تاع الكرومبير، لا مانيش عارفه، انا كليت بك. المهم انا حبيت ناكل اكل صحي، ردوا بالكم، parce que انا راني دايرة الحمية الغذائيه، انا ما خرجتش ناكل حاجة واحدة اخرى، ولا كي نخرج هاد الايامات، كي راني نخرج هاد الايامات راني ناكل ماكله صحيه. le plat هذا سقامني 17 اورو 50 بكلش. غالي ولا رخيص؟ قولوا لي ولا غالي؟ انا مخلوعه غير في الديكور، الماكلة كاع ما بانتليش ما كي كنت جيعانه. المهم طحت عليها جات بنينه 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 ما شاء الله. سمحوا لي ولا شهيتكم في الجنة كما يقولوا. هاد الكلمة تعلمتها من اليوتيوب، والله تعلمتها من اليوتيوب، خطفتها كتبتها باش ما ننساهاش، ما تضحكوش عليا. المهم جا بنين بزاف بنين، بصح تستعرفوا بختكم ما كليتش هذيك المايونيز، ما كليتهاش parce que على بالي باللي ما فيهاش، ماشي كيما اللي نشريها انا بناقصه دهون، تكون مقرقعه دهون، خاطر قد ما يكونوا دهون بزاف قد ما تكون رخيصة هي بزاف، ياك على بالكم هاد العفسه. المهم زدت صورت حتى ما خليتش، ومن بعد خرجت ندور في المحلات اللي ندخل، المحل اللي ندخل نصورو. عجبني بزاف، عجبني الديكور. انا راني ساكنة في le nord، انا راني ساكنة في le nord. هاي لك شوفوا تاني moine، هذا porte-clés تاني moine. قلت لكم وين تروحوا تصيبوا moine. انا راني ساكنة في le nord بصح مازال ما حوستوش كامل، هادو راني نكتشفوا كيما نتوما. رحت لمناطق واحد اخرين بصح هاد الجهة هادي jamais جيت لها. شوفوا هاد les pulls يخدموهم هما بيدهم. المهم دخلت حوانت ما شاء الله، bien sûr مانيش راح نصور لكم كامل، déjà شحال لاحقة في الفيديو؟ ايه 12 12 دقيقه، لازم نكمل. شوفوا هذا restaurant، وشوفوا هذيك la boîte aux lettres شحال كبيره. خلوني نكمل لكم شوية بعد نحبس الفيديو، معليش صبروا شوية معايا. شوفوا هذا يبيع غير زعما bijoutier، بصح يبيع غير l'alliance وكامل، spécialité تاعو غير الزواج. ما دخلت باش نشوف، بصح la déco تاع برا بانت لي هكا، الله اعلم. هذوك زوج واقفين من التحت. شوفوا les bâtiments هادو، وهنايا تحت هذاك ال bâtiment كان حانوت. هادو les pierres porte-bonheur، حجر تاع الزهر زعما، شكون تامن بيهم؟ هي يقول لك الحاجة كي تامني بها تصدق، مانيش عارفه علاش. كيما الطاقة الايجابية، تسمى حاجة تعطيك طاقة ايجابية. Moin moin. تخيلوا هاد الحانوت واش فيه. شوف ال déco شابه بزاف، داير مكتبه صغيرة للدراري يقعدوا يقراو، même ماشي غير الدراري الكبار، تقعدي وتقراي، ما يقولكش باش تشوفي الكتاب est-ce que تشريه ولا لا. لا هنايا يبيع les souvenirs، يبيع الكتابة تاع هاد البلاد، يبيع beaucoup de choses، صغير ومحاين كبار. شريت انا هاد les cartes quiz هادو، قلت مع وليدي في الدار حنا كي نلعبوا هاد les cartes نضحكوا بزاف parce que نغلطوا، كي نغلطوا نضحكوا على روحنا، surtout وليدي يقعد غير يطرش كيما يقولوا، كي ما يعرفش حاجة يقعد غير يخلط. صح c'est très intéressant، علاش واحد يتعلم، même ماشي غير الصغار، même ليا زعما انا نعرف كلش على هاد البلاد، ما نعرفش بزاف حوايج ولا لا بلاد واحدة اخرى، donc c'est très intéressant واحد يتثقف ويتعلم، pourquoi pas. هاد الحانوت هذا تخيلوه واش، تخيلوه هذا spécialité gâteau تاع la fraise، تخيلوها، قالك هاد la région معروفين بالكاطو تاع la fraise. وانا للاسف الشديد الحمية الغذائية تاعي ما تسمحليش ناكل، ما تسمحليش ابدا. وهم حاطين اليوم la crème ب la vanille و زبيب وبصح الشراب، الله يسترنا الله يسترنا الله يسترنا. المهم سمعت المهم. شوفوا هنا واش صرا، شوفوا اللقطة هذه. Ja, eben anheben hinten. Ja. Danke. Bitte. شفتوا هذاك الشيخ مسكين كيفاش قريب طاح، كان حاب يخرج من التروطوار مسكين، بصح كان لازم عليه يكمل كامل الطريق، سما حتى يلحق وين كنت انا، سماك باش التروطوار يكون حابط باش يقدر يحبط. وغلط ما غلبات هو قيل شتو كان ما حكمتوش مسكين كان يتكركب، والله غير ربي يستر والله. المهم دخلت في طريقي صبت هذا الحانوت هولندي غير الحطب، ما طولتش فيه بزاف، خرجت حبيت نشرب قهوة، جيت قعدت هنا شربت قهوة. صاي كملت قهوتي. كي كنت رايحة la gare تلاقيت بهذا الحانوت، قابلني هذا الحانوت ريحه طعطع تاع لاتاي، و bien sûr les souvenirs moi كليت الدنيا بهم. شريت هذيك الزرقاء اللي شفتوها تاع تحطي هذيك فيها تكير، وشريت هادو زوج صغار. ندي هادي ندي هادي. Aber man sagt moin moin. Man muss mal zwei Stück haben. هنا قلت لها لازم نشري زوج، علاش هنا يقولوا moin moin، تسمى يقولوا salut salut، على بها شري زوج. شريت حوايج صغار بزاف صح فرحوني، انا نحب بزاف حوايج هكا، souvenirs، حوايج صغار هكا. Donc imaginez وحنا شحال نفرحو كي نشرو حاجة جديدة، والهرمون السعادة زاد طلع هنايا 3 مرات، يسمى اليوم طلعت 3 مرات في النهار، تخيلوها ما شاء الله. Alors les calories ما نحكيلكش عليهم شحال نقصت اليوم. Alors ساعة sport وزدت في المشية، على بالك في المشية شحال تنقصي من les calories بالساعة؟ 172، 172، احسبي ضربيهم في 5 ولا 6 سوايع. انا اليوم من 11 تاع الصباح حتى 7 تاع الليل وانا برا. هنا على بالكم من راني هنا خلاص راني لحقت وين نسكن ودخلت لالدي. علاش؟ قلت نشري غير الخبز و les œufs ما كانوش عندي. واش داني ندخل الدي؟ واش داني؟ يا خليت بوطها. شفتهم جابوا بزاف السلعة، بصح ما شريتش هادو تاع المكياج وكنت تشوفوا فيهم. انا خاطيني المكياج، انا مصفاره من 62، انا مصفاره ونقعد مصفاره حتى لين نموت. الله عارف انا هكذا. المهم خاطيني مكياج ما نعرفو ما والو، لو كان نديرو نولي poupée يتحجو الغاشي كاع يضحك عليا. Alors ما نماكيي ما والو، خليني طبيعية والحمد لله، و la peau تاعي لاباس بها ومازالني papicha وراني غير نصغر ونزيد، هاي في خاطر الخواطر. المهم عمرت شوفوا شريت حوايج ما كانش كاع في راسي، dentifrice شريت بالزوج، كل حاجة تقولي la guerre mondiale. هادو عندي في الدار هكذاك وزدت شريت. علاش ما عنديش هاد الالوان؟ باك توسويس انا ما عندي pour le moment ال rose وال bleu، parce que شي paquet يجي هكا فيه زوج الوان. المهم هادو تشريهم بالخف يتقطعوا، وانا لازم نشريهم باش يتقطعوا بالخف باش نرميهم. انا تشري قطع ال potager ما نحملش نشوفو عندي كثر من سمانه، ما نقدرلوش، يضيق خاطري منه. هذه هي. Donc على بها نشري هادو باش يتقطعوا بالخف، surtout كي يديروهم la javel يقطعوا يتخسروا بالخف. زادو جابو هادو تاع تحطي بهم واسمهم السلة تاع الماعن، هايلة هايليك زعما هكا كي تسحقيهاش تطويها هكا وتخبيها تحت البلاصة اللي عندك، تخبيها باش ما تبانش. بصح ما ترفدش بزاف، هادي ما ترفدش بزاف الماعن كيما انا، زعما كيما انا تليق لي. بصح ما شريتش خاطر عندي. وشوفوا السلة وهذه هي. دوكا انا رايحة للدار وختكم قافزه. شفتوني اليوم رحت في ال train، بصح سيارتي خليتها في la gare باش كي نولي العشية ما نتمشى ما نعيا ما والو، مانيش عارفه كيفاش راح تكون حالتي، نصيبها قدامي وكيما كيما كان الحال راح تنقضي. المهم la journée تاعي خلاصت كيما كنتو تشوفوني قاعدة مع وليدي ورانا مع هاد les cartes، اسئلة واجوبه والضحك داير حاله. هذه هي كانت الفيديو تاعي، ان شاء الله تكون عجبتكم. و la journée تاعي تاع اليوم خلاصت، ونقول لكم بقاو على خير، استنوني في فيديو جديد ان شاء الله. Bisous.